Bon خاوتي، السلام عليكم. واش حبيت نقول لكم، كاين problème. وشنو هو؟ الخدمة اللي خدمتها ملي جيت من دبي حتى لدوكا، ça fait واحد 5 les titres ولا 6 les titres هكاك. Les featurings اللي جبتهم، bien sûr سنفارا، وكان رايان يوسفي تاني تونسي، وكانوا les featurings تاع هنايا تاعنا. واش حبيت نقول لكم، annulés. علاش annulés؟ Parce que خرجت من شبكه، parce que حبست مع الشبكه. عطوني les projets تاعي؟ لا لا. ال clip annulé كيف كيف، قال لك خدمتنا ما نعطيولكش الكليب. علاش لا لا؟ و la chaîne مازال ما récupérيتهاش حتى لدوكا، مازال ما récupérيتش la chaîne. علاش؟ Parce que ما حبيتش نخدم معاها. علاش؟ Parce que instru تاعهم خدموا حاليم ولا خدموا اديوس، وسجلت في شبكه. كانوا على الاقل قادرين يعطوني الخدمة تاعي وما نقدرش نعاودها. انا ماشي ال genre اللي يعاود خدمة ويبقى يعاود في خدمه. هادي يعيطولها الزكاره عيني عينك. والعباد اللي خاطيهم ما يعرفش واش صرا صح وما على بالوش واش كاين صح، سواء القراب سواء البعادة، ما راحش يقدر يعرف. Parce que هذا المشكل، اقسم لكم بالله العلي العظيم ما نسالش فيه. زعما انا سييت زعما نفري نخرج بحل قدامنا، لكن ما كاش حل. وانا باش انسان يطغى عليا ويدير عليا la loi ويدير عليا شيكور، ما كاش منها. انا انتيك عاقل قدا، نساعف نجوز قدامنا، بصح تشوكير قدامنا ما كاش كيفاش كاع يديك. لا لا، لحقنا العفسه، ما تفاهمناش، OK ما تفاهمناش. علاش من بعد تيك سكارا؟ كي دا سكارا، دوك انا نقدر ندير سكارا وراح ندير سكارا وهكذا بسم الله نعاود من دارا وجديد. راح نطول شويه، يعني نقول لكم هكذا l'équipe، مانيش نشكي لكم، باش تعرفوا باللي برك راح نطول شوية برك وتبدا حرب جديده.